قبل غدا نحب نروح، اعطيني جواز سفر باش نروح. ثم ناس مع الاسف حاولت بطريقة او باخرى ان تتملص مك العهد القديم البائد، ازلام النظام والازلام وصاروا هما ثوريين وقت اللي مازالوا ما هضموش الشيء اللي غنموه مك الفترة نتاع 23 عام او 25 عام بانتمائهم للنظام هذا. حتى حد ما كان ينجم يقول للرئيس لا. ثم اللي قال انا حبيت نستقيل نهار الاثنين، اللي حب يستقيل استقيل في وقته. فيها ناس تضرت، فيها ناس تسجنت، فيها ناس هجرت، فيها ناس، نخليهم الناس هذوكم ضحايا النظام هذايا، مش الناس اللي كبرت وتعشعشت في النظام هذايا وخذت حقها واكثر من حقها بعد الثورة تنصب روحها هي كذلك معناها من الثوار ومن الناس من الثوريين ومن الناس اللي النظام معناها ظلمهم. انا مستعد باش نتساءل، مستعد باش نتحاسب. ربما خسرت مكانتي الاجتماعية، ربما خسرت أرزاقي، هذا كله على راسي وعيني، لكن مش مستعد باش نبيع ونشتري في كرامتي. يحبوا يحطوا لي الكلبشة من المطار للقصر العدالة وما حرار، لكن أنا أعتبر وأني ما ضريت حد. تتفرجوا في برنامج 9 مساء في سهرية كل خميس مع 8:30 على قناة التونسية.